عسلامة الناس الكل، معكم ياسين اللوز من انبوكسينغ تاعي، واليوم باش نعملوا الانبوكسينغ والريفيو نتاع سمارت فون تابع شركة الوان بلس اللي معروف عليها انها كل عام تحطم الارقام القياسية في عالم السمارت فون. الهدف نتاعها انها تنافس بقوة وبشدة السمارت فون تاع الشركات الكبار كيما سامسونج وابل، واللي اخر تليفون ليها هو الوان بلس 5T. دونك هذا الباكو نتاع الوان بلس 5T، نلقاو نشوفو هوني لوغو نتاع الوان بلس 5T، هوني نشوفو كيف مكتوب وان بلس 5T، كيف الموديل اللي عندنا هوني 128 جيجا، الكولور نتاعو ميدنايت بلاك. دونك نحلو نوتخ باكي، نشوفو هوني التليفون نتاعنا. اكسبيريونس نتاع حاليا باكو مزيان ياسر. نلقاو هوني بوشيت التليفون نتاعك، كيف هوني نلقاو ترامبون باش تنجم تحط لي دوسي نتاعك. نلقاو هوني كيف الكتب اللي ما يقراهم حد. نلقاو هوني كابل دو تيب USB-C، كيف نلقاو شارجور الترا فاست شارجينغ اسمه داش شارجينغ اللي يخلي التليفون هذا اسرع. فاست شارجينغ موجوده من 0 ل 50% جوست في 20 مينوت. دونك معاش مشكل كان قمت الصباح وحطيتش تليفونك في الشارج، جوست تحط تليفونك 20 مينوت بينما انت تقضي قضيتك وتلقى تليفونك يكفيك لاخر النهار. دونك التليفون نتاعنا اون ميتال تري في، يعطيك مسكه في اليد مرتاحه ياسر. ليكرون تاعنا من قدام يمثل 80% من الفاصلة القدامية. نلقاو هوني LED نوتيفيكيشن، ايرفون، هون نلقاو سبيكر تري بون كاليتي، نلقاو USB-C، الميكرو والهيدفون جاك اللي الحمد لله موجود، ولات اوبسيون في الفلاج شيب نتاع التليفونات اللي في 2017. بالتالي نلقاو لامبرانت ديجيتال، نلقاو ديول كاميرا سيستم، LED فلاش ليد، ديول LED فلاش ليد، نلقاو الفوليوم اب داون. دونك البوطون هذا اللي تميزوا فيه التكستور نتاعو انه تري اوتيل pour plusieurs mode sonnerie, mode ne pas déranger et mode silencieux. نلقاو من هون كيف وين تحط لي سيم نتاعك. نلقاو البوطون هوم. دونك وين نحكيو على اكران 6 انش دو تيب اموليد فول HD بلاس، ريزوليسيون تاعو 1080 في 2160 avec un aspect ratio 18:9 avec une protection Gorilla Glass 5. تاع الوان بلس 5T، الكاميرا السيلفي هي كاميرا دو 16 ميجا بكسل f2.0 HDR اللي هي كابابل باش تاخذلك دي سيلفي مزيانين ياسر وديتايي حتى كي تبدا اللوميير فابل، وهي كابابل اوسي باش تاخذلك دي فيديو فول HD ستابل à cause de la nouvelle technologie Electro Image Stabilization EIS. نتعداو تو لي دو كاميرا اريير نتاع التليفون. كاميرا برينسيبال كاليتي ديماج 16 ميجا بكسل، فتحة العدسة نتاعها f1.7 كيما اللي في النوت 8، مي هوني نلقاو نومبر دو بيكسل أكثر، والكاميرا الثانية 20 ميجا بكسل f1.7. الأوبجيكتيف نتاعها أنها تخدم أوتوماتيك كي تصور في اللوميير فابل باش تعطيك أحسن ديتاي. عندك كيف بليزيور مود، تختار بين التصوير العادي والتصوير كيف اون مود برو اللي هو التصوير الاحترافي، وتلقى زاده البورتري مود اللي تعطيك الافي دو بروفوندور كيما الايفون اكس والنوت 8. نلقاو زاده برشا حاجات اخرى كيما البانوراما
و اكسيتيرا. والكاميرا هذه تنجم تصور بها دي فيديو 4K avec 30 images par seconde. كيف تنجم تاخذ بها دي فيديو Full HD avec 60 images par seconde et slow motion HD avec 120 images par seconde. ما تنساوش انها تخرج لك دي فيديو ستابل وتعطيك افضل نتائج حتى كان انت ترعش في لي فيديو نتاعك. تفضل ال EIS اللي هو Electric Image Stabilization اللي موجود فيها. دونك نحكيو توا على الكوتي بيرفورمانس. هوني باش نقارن مع النوت 8 حيث هو افضل واقوى تليفون اندرويد معروف في السوق التونسيه. نأكد معروف في السوق التونسيه. دونك داخل التليفون نلقاو اندرويد 7.1.1 نوكا مع واجهه اوكسيجين او اس اللي يخليه خفيف avec un processeur Snapdragon 835 مع معالج رسومات ادرينو 540 dernière version كيما اللي موجود في النوت 8. فضلهم يعطيوك احسن اكسبيريونس في لي جو sur un smartphone avec 8 GB de RAM et 128 GB stockage. اقوى من نوت 8 اللي هو 6 GB de RAM و 64 GB stockage اللي يخليه اسرع تليفون اندرويد موجود حاليا avec une batterie 3300 mAh كمل لك النهار نتاعك بالمرتاح وكانك ما تستعملش برشا كمل لك حتى 2 جور. هذا حسب التيست نتاعي. دونك كيما التليفون نتاعك في سيبور فواتور باغ اكزومبل تنجم تتحكم في الموسيقى نتاعك من غير ما تحل التليفون كيما هكا. دونك الوان بلس 5T هو من احسن واسرع التليفونات en 2017 اللي جربتهم. مي مالوريزمون ماهوش باش ياخذ النوت 10 sur 10 بويسك ماهوش واتر بروف. وهكا نكون وصلنا لاخر الفيديو نتاعنا. ما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتتابعونا sur فيسبوك et انستغرام. et à bientôt.